وانا نحيد العباية اللي كنت لابساها. وبصراحة هو بقى غير حل فمو فيا وما عرف ما يعمل. اش سالينا نط ولبست العباية ديالي ورجعت لداري. السلام عليكم متتبعينا الكرام، ومرحبا بكم في فيديو جديد وقصة جديدة. وقصتنا لهذا النهار القصة ديال سلمى. كملوا معايا القصة حتى الاخر باش تعرفوا شنو اللي وقع لسلمى. ونبداو القصة ديالنا على بركة الله. اسمي سلمى وفي عمري 25 سنة، واليوم جيت نعاود لكم قصتي وحكايتي. مهم نبدا لكم قصتي. اسمي سلمى وفي عمري 25 سنة. تزوجت ملي كنت باقا صغيرة في عمري 17 سنة، حيت أنا كبرت في عائلة فقيرة في العروبية. قريت الابتدائي صافي، وحيت الإعدادية كانت بعيدة على دارنا ما كملتش قرايتي وجلست في الدار، حيت الناس ديك الدور عندهم عيب البنت تمشي للمدينة تقرا وتكمل قرايتها. مهم خرجني بابا من القراية وجلست في الدار، وبيني وبينكم حتى انا ما كانش عندي مع القراية. مهم بقيت جالسة غير في الدار. وفي ديك الفترة تعرفت على واحد الولد جيراننا كان ساكن قريب لينا. مهم تعرفت عليه وكنت كنبغيه وحتى هو كيبغيني. وملي كانت في عمري 15 سنة وانا كنهضر معاه، ومرة كنت كنسلت من دارنا وكنمشي لعندو نوحد العشة ديالو وسط الغابة، وحيت هو كان موعدني بالزواج وكنت كنبغيه بزاف سلمت ليه راسي، ومعاه عشت اجمل احساس وكنت فرحانة معاه بزاف، وكنستنى غير فوقاش يجي ويخطبني من دارنا ونتزوج به. ولكن للأسف واحد النهار بابا جا لعندي وقال لي غادي نزوجك بواحد الراجل. الصراحة انا رفضت وما بغيتش نتزوج به، وبقيت كنطلب وكنرغب في بابا وكنقول له انا باقا صغيرة وما بغاش نتزوج في هاد السن. ولكن والو، بابا كاع ما سمع مني وعمل داك الشي اللي فراسو وزوجني بداك الولد. الصراحة حتى هو كان باقي صغير، كان كبر عليا غير ب4 سنين. انا كنت في عمري 17 عام وهو في عمره 21. مهم تزوجنا الزواج ديال الصغر كيف ما كيقولوا. مهم تزوجنا ومشيت نعيش مع راجلي في دارو. مهم بقيت عايشة مع راجلي ودازت الايام والشهور، وراجلي وعائلته كانوا كيتمنوا مني باش نولد ليهم شي وليد. ولكن انا ما كنتش باغا نولد، واصلا ما كنتش كنبغي راجلي، وكنت باقا متعلقة بصاحبي القديم وكنت باقا كنبغيه. مهم بديت كنجبد الصداع والمشاكل مع راجلي، وبديت كنهضر مع هذا ومع هذا، حيت كنت باغا غير نتفك من راجلي حيت ما كنتش كنبغيه. بقيت على هاد الحال حتى واحد النهار جاو يسكنوا حدانا واحد جيران جدادين، سكنوا في نفس العمارة اللي ساكنة فيها انا مع راجلي. مهم واحد النهار كنت جالسة في البالكون وانا نشوف ولد جيراننا اللي عاد سكنوا حدانا، وبصراحة كان ولد مسيون بزاف وحسن من راجلي. ومن نهار اللي شفته وانا كنفكر فيه وكان حلم غير فوقاش نكون معاه. وهنا بديت كنحطيه، والوقت اللي كيكون جالس فيه في البالكون حتى انا كنلبس وكنتسوق وكنمشي كنجري للبالكون حتى انا وكنبقى نشوف فيه ونضحك معاه. ولكن هو ما كانش كيديها فيا وما تسوقش ليا، وقررت نمشي لعندو للدار. وفعلا واحد النهار ما كان حتى شي واحد في الدار، قديت راسي مزيان ومشيت لعندو للدار، دقيت عليه وحلي الباب. وفاش حلي الباب سولته على ماماه، قال لي ماماه ما كايناش، شنو بغيتي؟ وانا نقول له الصراحه بغيت نهضر معاك وخا ندخل باش نهضروا انا وياك. قال لي لا ما نقدرش ندخلك للدار وانا غير بوحدي ما كايناش ماما. وقال لي الا ما كنتي باغا والو اسمح لي غادي نسد الباب حيت انا مشغول شويه. وهنا دفعته بالجهد
ودخلت وسديت الباب، وبصراحة هو بقى كيدفعني وكيتهرب مني، وانا نحيد العباية اللي كنت لبساها، وبصراحة هو بقى غير حلف امه فيا وما عرف ما يعمل. اش سالينا نط ولبست العباية ديالي ورجعت لداري، دوشت وجلست بحال حتى شي حاجة ما كاينه. وعلاقتي مع ولد جيراننا بقى مستمرة حتى لدابا، ولكن مؤخرا بدا كيطلع لي فراسي.